قصصنا اليوم يا جماعة من قصص المتابعين. القصة الأولى هي قصة بنت واسمها أميرة، وتبي منكم نصيحة في مشكلة صارت معها. والقصة الثانية هي قصة بنت الحين بالمستشفى وتروي قصة مرضها وتبي منكم الدعاء. وطبعا القصتين حلوين ومن أجمل القصص اللي سجلتهم. ما راح أحرق عليكم أي شيء، حطوا لايك للمقطع واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات، ارسلوا قصصكم على الانستغرام أو السناب شات، وخلنا نشوف القصة الأولى. السلام عليكم. اليوم بقول لكم قصة. هذه القصة لصديقتي. بصراحة قصتها غريبة شوي، لكن أنا شاركتها مع قناة قصص دبوس، والسبب علشان تنصحوا صديقتي، تنصحوها وش تسوي بمشكلتها. ويا ليت يا ليت ما تقصروا معها. وخلنا نبلش. صديقتي أميرة بنت طيبة بكل معنى الكلمة. بنت محبوبة حيل، محبوبة من كل اللي حولها، من الأهل والأصحاب. وفوق هذا بنت جميلة، لكن ما تتباهى بهالجمال، ما تتباهى أبد، ماشي على النية. أميرة بنت تعشق شيء اسمه نت، وتقريبا يومها كله يروح في القعدة ورا الكمبيوتر. وما شاء الله ما شاء الله عليها، محترفة في مجال التصميم، وكل شركة تدخلها تتميز فيها وتاخذ مكانة عالية في الشركة. كانت تتميز لدرجة انه تم تعيينها مديرة قسم التصميم. مديرة قسم التصميم في شركة إعلانات كبيرة مرة. كانت تحب تساعد الكل، والكل كان يساعدها. كان لها منتدى على الإنترنت، وكان من أشهر المواقع في ذاك الوقت. كان مختص بأمور المرأة وحل مشاكل الناس. يعني كانت ما شاء الله بنت متكاملة من جميع النواحي، من كل شيء. وكان كل الناس يحسدونها على الشيء اللي وصلت له. الزبدة تقدم لها عريس، وهذا العريس فيه كل المواصفات وكل الصفات اللي تتمناها أي بنت. وبالفعل وافقت عليه وملكت، وبدأت تحضر لزواجها. بدأت تحضر وهي فرحانة، لأن اللي بيتزوجها ولد خالتها، شاب وسيم وأخلاقه حلوة، وهي معجبة فيه حيل. المهم حضرت كل شيء، وفي كل روحة لها للسوق كانت تاخذ أعز صديق لها اللي اسمها ريم. خلصت كل التجهيزات للزواج، حتى فستان الفرح صار عندها بالبيت، لأنه كان تصميم خاص لها، وكان غالي حيل، غالي فوق ما تتصورون. وكل يوم لازم تطلع هالفستان وتلبسه قناة قدام قصص صديقاتها، دبوس، حطوا لايك تلبسه الحين. وتتفاخر فيه. على العموم قرب زواجها، وقبل الزواج بأسبوع واحد جلست من النوم وهي تصارخ تبكي بشكل هستيري. وكانت الساعة تقريبا 3 الفجر، وكان صراخها عالي لدرجة مرعبة، كأنها ملبوسة. استمرت بالصراخ، وأمها وأبوها وأختها وزوجة أخوها كانوا يحاولون يسكتونها، لكن كانت مستمرة بشكل مخيف. كان أبوها يقول: يا بنت اهدي وقصري صوتك، العالم نايمة والدنيا الفجر، لا تفضحينا. لكن استمرت في صراخ بشكل هستيري. راحت أختها وكلمت أخوها اللي كان مداوم، وقالت له السالفة. وطبعا ترك كل شغله وجاء وهو مفزوع من الوضع. ولما وصل أخوها شاف شكلها الغريب، وبسرعة طلع من البيت وراح لإمام المسجد اللي كان مقيم بغرفة داخل المسجد، وجابه للبيت. دخل الإمام وشاف منظر البيت، وقرب من البنت وبدأ يقرأ عليها قرآن. وكانت أمها تمسك يدها وترش عليها موية مقري عليها، وكانت تغسل وجهها حتى. بعد فترة هديت البنت وبدأت تبكي بحرقة، وتقول: خلاص ما بيتزوج أبدا، هالزواج ما في خير لي ولكم. فاستغرب الكل استغرب الكل من كلامها. وقالت أختها: زواجك بعد أسبوع بس. ردت وقالت أميرة: والله لو كان بكرة ما راح أتزوج. سألها الإمام: ليه يا بنتي؟ استهدي بالله وقولي لنا وش اللي خلاك تقولين كذا؟ وش اللي خلاك تتخذين هالقرار المفاجئ للجميع؟ قالت: شفت شيء بمنامي خلاني اتخذ هالقرار. شفت إني لابسة ثوب زواجي، وكنت بصالة الإفراح، وكنت أمشي بين الحضور، وكنت فرحانة، بس كنت أحس إن الأرض اللي تحتي مو مستوية، وبغيت أطيح أكثر من مرة، بس كنت أتمازق قدام الناس علشان ما أتفشل قدامهم. وصلت الكوشة وجلست أنتظر العريس. ولما وصل بدأ يسلم على أخواته، وجاء وجلس جنبي. كنت منبهرة فيه
وأتباهى بوجوده جنبي، لأنه أمنية كثير من البنات اللي في نفس العيلة. المهم جاء وقت تقطيع الكيك، ووقفنا ننتظر الكيكة، ولما جابوها كانت متغطية بغطاء حلو، والغطاء هذا كان يبهر. قمت وقلت لأقرب الناس لي، اختي صديقاتي المقربات، انتم بالذات بذوقكم منها أول الناس، تعالوا جنبي. ولما كشفوا عن الكيكة ظهرت مثل الكرة الحمراء، كانت كرة نار، قناة كرة قصص ذهب. دبوس، حطوا لك ذهبها الحين. كان يصل للوجه، ونور إضاءتها كان يعمل عيون. الناس جلسوا يصارخوا، وأنا استغربت، كنت راح أبتعد عنها، لكن مسكتني صديقتي ريم وقالت لي تعالي قصيها يا أميرة، ليش خايفة؟ قلت لها بس هذه كرة نار، شلون أقصها؟ قالت عادي، الكيك متعدد الأشكال بس طعمه حلو، لا تنسين إنك أنتي اللي اخترتي هالشكل، وأنا قلت لك من يومها ما تطلبيه، لكن أنتي أصريتي. استغربت من هالكلام ريم، وأخذت السكين، وأنا أحس إني مغصوبة أقطع أول قطعة منها. أخذتها بيدي وكنت راح أعطيها لزوجي، لكن التفت عليه، جلست أدور لكن ما كان موجود. أعطيتها لريم وقالت شكرا ما بيها، فمديتها لفلانة، وفلانة مسكتها، لكن أحرقت يدها ورمتها على الأرض وهي تتألم. ولما نظرت لقيت طابور من الناس، كلهم مادين يديهم وكانوا يبون منها، ففرحت وقلت غريبة، حبوها رغم انها تحترق، وبديت اقطع لهم وهم ياخذونها ويتألمون. بعدها تعبت وانا اقطع الكيكة، كل ما اقص شيء تزداد الكيكة والطوابير تزداد بعد. ضليت على هالحال ساعات طويلة من التعب، كنت ابكي، تعبت على الاخر، وكل ما جات عيني بعين ريم كنت ابكي اكثر، وهي كانت تمسح لي دموعي. صرخت وقلت لها يا ريم، تعبت والله يا ريم، متى تخلص هالكيكة؟ قالت ريم وين يا أميرة، باقي بعد كثير ناس ودهم من هالكيكة. وبدت حرارة النار تسيل مكياجي وتوسخ الفستان، وكنت أعاني من تعب شديد. وفجأة علقت النار بيديني، وبديت أصارخ مثل ما شفتوني، وصحيت من النوم. صحيت وأنا خايفة يا شيخ. قال الشيخ استغفر ربك يا بنتي، وقومي وتوضي وصلي ركعتين وإن شاء الله خير. اختها حست انه في شيء في الحلم، ومن الصباح ارسلت ايميل لاحد المفسرين، وحلفته بالله انه يفسر لها بخيره وبشره للضرورة. بعد فترة ارسل لها المفسر وقال خلي اختك تكلمني وتروي لي الحلم على التليفون. كلمته اميرة وروت له الحلم اللي شافته، وسألها عن شيء تسويه، وقالت له عن كل شيء تسويه بحياتها. قال لها في شيء انت تخفينه أو تسوينه بالخفاء، شنو هو يا أميرة؟ قالت يا شيخ في شيء أنا أسويه في أحد المنتديات، وبصراحة كانت واحدة من صديقاتي دائما تنصحني منه، بس أنا أحب هالشغلة وأحس إني ما أعرف فيها. قال الشيخ شنو هي هالشغلة؟ قالت أنا صاحبة أحد المواقع، وفي قسم خاص بتلبية طلبات الأعضاء، وهالقسم خاص بالأغاني، وكنت أبدع فيه وأحول لهم الصياغ وأسوي لهم مقاطع ومكسات وسواليف كثيرة. قطعها الشيخ وقال استغفي ربك وتوبي، وهذا كان تنبيه من الله لك. الكيكة كانت عملك الغير صالح، والقطع اللي تعبتي وانت تقطعيها هي ذنوبك من المقاطع اللي كنت تقطعيها وتعملي لها ميكس. وطول الطوابير وتجدد الكيكة هو الذنب الجاري. فشوفي كم شخص أعطيتيه طلبه، وكم شخص سمعوا معه، وكم شخص نقلوا للمنتديات الثانية. كل هذا بسببك انتي. تقول أميرة انهارت وقلت للشيخ شو اسوي يا شيخ؟ قال توبي لله توبة نصوحة، وتبرعي عن كل شيء كنت تسويه، واحذفي هالقسم من موقعك، واسأل الله أن يحسن ختامنا جميعا. ولا تنسين يبعث المرء على ما مات عليه يا أميرة. وطبعا أميرة الحين تعاني من حالة نفسية سيئة جدا، وتأجل زواجها، تأجله إلى أشعار آخر. واطلب منكم تدعون لها وتنصحونها وش بتسوي بحالتها. هل تسكر كل موقعها اللي يعتبر مصدر رزق لها، مصدر رزق كبير، ولا لا؟ وبس. هذه كانت قصة أميرة، القصة الأولى، وخلنا نشوف القصة الثانية، لكن
حطوا لايك للمقطع، اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات. وخلنا نشوف القصة الثانية. القصة الثانية تقول: قصتي مع مرضي. وهذه القصة أرسلتها لنا بنت وتبي منكم الدعاء. ما تقصروا معها يا جماعة، ادعوا لها بالشفاء. والحين بقول لكم قصتها. البنت أرسلت الرسالة وتقول فيها: انتشرت الأمراض الوراثية بكثرة في المملكة العربية السعودية، وهمها مرض اسمه الأنيميا المنجلية. هذا المرض انتشر بسبب زواج الأقارب، وبسبب أنهم ما يدرون عن ذي الأمراض، فكان عادي جدا أنهم يتزوجون من أقربائهم، يتزوجون بحق العادات والتقاليد. وبسبب هالشيء صار في أطفال كثيرين ضحايا لهذا المرض. الحين أكيد عرفتوا وش مرضي هو الأنيميا المنجلية. اللي يبي يعرف أكثر عن هالمرض يدخل جوجل. المهم، اكتشفوا هذا المرض فيني يوم كان عمري 2 سنين، وكانت تجيني أزمات خفيفة مقارنة باللي أعرفهم. بس تزامنت حالتي قبل 4 سنوات بالضبط. صارت تجيني نوبات في صدري، بحيث أن الدم كان يوقف في شرايين رئتي، فتصير لي نوبة ما تخليني حتى أقدر أتنفس. وكنت أجلس أسبوع في المستشفى، يعطوني فيه دم ومسكنات وأدوية، وعلى طول كنت أدخل المستشفى كل 3 أشهر. فقرر الدكتور المسؤول عني أنه يعطيني دواء. هذا الدواء نسيت وش اسمه، لكن هي حبوب كيماوية. في البداية ما ناسب علاج جسمي، لدرجة أن الآلام زادت عن أول. كنت أخذ حبتين يوميا، وبعد فترة خفت النوبات لدرجة ما صارت تجي إلا كل 5 أشهر أو أكثر. وبعد سنة من أخذي للعلاج انتقلنا من الرياض للجنوب علشان ظروف خاصة. وبعد ما انتقلنا رجعت لي النوبات، بس مو برئتيني بس، لا، في ظهري بعد، ظهري ويدي ورجولي. وانتشرت الآلام بكل مكان. كنت ما أنام إلا بس على المسكنات. ليلي ونهاري كان واحد في غرفة المستشفى. بعدين أنا ممكن تجيني الجلطة في الرئتين علشان الدم متجمع هناك، بس بقدرة قادر اتحسنت. بس خيار انها تجيني الجلطة مرة ثانية وارد وبكثرة. وكمان بقول لكم شيء، أنا كنت أسحب على الأدوية والأكل الصحي، وكنت أجهد نفسي لدرجة إني ما أقدر أتنفس، ما كنت أقدر أطلع في الشمس. كنت معتبرة إني راح أموت في أي وقت، فأسوي اللي أسويه وما أخلي شيء في خاطري. كنت أكره التجمعات العائلية، لأن الكل يدري اللي فيني ويناظروني ذيك النظرة اللي هي حرام، فيها أنيميا مسكينة. كنت أتعرف على شلات مو كويسة في المدرسة، ونزلت مستواي الدراسي، نزلته عناد في نفسي وفي مرضي وفي كل شيء. ومع كل اللي أسويه ما ألقى أي توبيخ، وما حتى أنضرب. كان كل شيء أسويه عادي وما حد يحاسبني عليه. أنا طفشت من أسلوب الحياة المرفهة اللي أنا فيه. فطلبت إني أدرس السنة الجاية في الرياض. هنا بدأت الحرب بيني وبين أهلي، وكانوا رافضين الفكرة تماما. وسبب الرفض إني تعبانة وما حد بيكون معي في الرياض. بس كانت مدافعاتي قوية، إني راح أكون كبيرة وبسكن عند جدتي. وطلعت مليون سبب علشان أبي أروح الرياض. واتفقنا إذا جبت نسبة ممتازة راح يفكرون بالموضوع ويمكن يوافقون. بس بعد أسبوع بالضبط دخلت المستشفى، ومنها دخلت العناية المركزة. وأنا الحين يا جماعة أكتب لكم قصتي وأنا في المستشفى، وحولي أجهزة. يمكن هذه الأجهزة عمركم ما شفتوها، وإن شاء الله ما بتشوفونها في حياتكم، وبتضلكم بصحة وعافية. وأتمنى منكم الدعاء لي. ادعوا لي إني أنشفي وبس. هذه كانت قصتي، والسلام عليكم. القصة اللي سمعتوها اليوم هي قصص من رسالة المتابعين، وطبعا جميع الأسماء اللي في القصص أسماء وهمية وما هي بالأسماء الحقيقية. وطبعا هذا بناء على طلب الناس اللي أرسلت القصص. بهيك نكون وصلنا لنهاية المقطع اليوم. حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات. استنونا بقصة جديدة، والسلام عليكم.